السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض الفتة المصري بتاعتنا، فتة بلحمة وعيش ورز، والصلصة بتاعتها المية مية بالثوم والخل. تعالوا نشوف هنبدأ مع بعض الاول ازاي. احنا هناخد الاول العيش دوت. بصوا احنا مقطعينه ازاي، شايفين انا مقطعه بالمقص. هاخده كده وهحطه على الشواية من غير اي مواد دهنية، وهحطه عندي، هحطه على الشواية عندي زي ما هو كده في صينية ألمونيا، وهدخله على الشوايه ياخد وش، او على الفرن من تحت هياخد وش بس كده، ويحمر ويحمص، معنى يبقى متحمص كده، ونحطوه قبل ما نعمل اللحمه بتاعتنا. بصوا بقى هنا انا معايا حله، هحط فيها معلقه سمنه زي ما انتم شايفين كده، وهسيبها شويه قبل ما تسيح. بصوا بقى انا عندي السمنه بتاعتي تحتي، انت تعمل بتاعتي كده عشان ياخد شوربه حلوه من اللحمه. لازم اشوحها الاول كويس قوي، وهقول لكم واحده واحده بالترتيب عشان تطلع مننا حبه شوربه حلوين نعمل بيهم مفتت. اللحمه بتاعتي وهي بتتشوح على النار كده، هنزل عندي بمستكه وحبهان ورق لورا. دايما هاتي حته موزه تكون كويسه من عند الجزار عشان بتعمل شوربه، او انت النوع اللي بتفضلي، بس هي الموزه بتعمل شوربه حلوه قوي، وحته كمان من الجرافه بتعمل حلوه قوي، بتعمل شوربه حلوه قوي. بس تعمليها بنفس الطريقه كده، تحطيها في حبه سمنه الاول وتشوحيها كويس، وبعد كده هننزل عليها بالبهارات واحده واحده، وهننزل بالخضار بتاعنا واحده واحده عشان تطلع معانا حبه مي، حبه شوربه حلوين كده مية مية. بعد كده انا معايا رشه سكر، ومعايا فلفل اسمر بس كده، بحطهم عليها. انا قلت السكر يا جماعه بيسوي الحاجه كويس، مش بيغير طعمها، بالعكس ده بيطيب اي اكله احنا بنعملها. وهي بتتشوح كده عندي هنا ثوم وجزر وطماطم، وعندي بصل، هسيبهم برضو معاها شويه كده. انا كده بقى بجهز ميه سخنه عشان احطها على اللحمه ديت عشان تستوي خالص، وعندي الفرن بتاعي في العيش. هنبدا مع بعض نجهز الصلصه بتاعتنا بقى. كده اللحمه بتاعتي بقى اخدت نص سوا تعتبر، وبدات السمنه تشربها وكل حاجه. انا دلوقتي غليت ميه هحطها عليها. انا عايزه اقول لكم ريحتها كده جامده جدا جدا، حته حلوه قوي كده. احنا كده لسه ما حطيناش الملح بتاعنا، هنحطه بس بعد ما يبتدي تستوي كده بقى. انا هحط الميه بتاعتي، انا غليت لها ميه اهي. بصوا هنا بقى شايفين الشوربه اصلا عملت ازاي من غير ما تغلي لسه. انا هغطيها كده وهسيبها زي ما هي، واول ما تبتدي تستوي هوطي عليها، وكل ما تحتاج ميه هحط لها. في معلقه سمنه بقى على في الطاسه كده، انا حطيت معلقه سمنه هنا، هنزل بيها بالثوم بتاعي. انا هنا هصفر الثوم بس، مش هحمره، هصفره بس. دي راس ثوم متوسطه، انا هسيبها كده لحد ما تصفر. بصوا شايفين كده بدات تاخد الوش الاصفر اهو، وهي بتصفر كده هنزل بشويه خل، ربع كوبايه خل. وبعد كده هنزل بقى بالصلصة بتاعتي كده. انا هسيبها بقى كده تتسبك، بعد ما حطيت الخل والثوم والطماطم هسيبها تتسبك كده شوية، وبعد كده انزل عليها بقية البهارات. والصلصة بتاعتي بتتسبك على النار كده، هروح نازلة برشة سكر. رشة السكر دي يا جماعة عشان تقطع الحموضة اللي بتبقى في الصلصة. وبعد كده عندي بهارات سبعة، وعندي فلفل اسمر، وعندي ملح، هنزل يوم كده وهسيبها تتسبك زي ما هي. شايفين بقى اللحمة بتاعتي، شايفين ميتها، شايفين عاملة ازاي. هنزل بقى بالملح بتاعي كده، انا وطيت عليها خالص، هسيبها تطيب شوية، وبعد كده هطفيها. والصلصه بتاعتي بتتسبك هنا كده، هنزل بمعلقتين من الشوربه انا مصفياهم كده.
بس كده، هسيبها هنا كده تتسبك بقى كويس تاني اهو، واللحمه فاضلها ثواني. وده كده اللاش بتاعنا اهو. هنعمل بقى الرز مع بعض. بصوا بقى معايا حله تانيه اهو، حط فيها معلقه سمنه وشويه زيت عشان اعمل الرز. امسك زيت السمنه بتاعي اهو، ترشقوا الله يوفقك ترشقوا. هنزل بقى بالرز بتاعي، انا غسلاه كويس، ده رز مصر عادي انا غسلاه كويس. حطه هنا كده، هسيبه بس ياخد تشويحه بس كده، مش هحمر الرز انا هشوحه بس. هنشوحه كده، انا مش هصفره ده، انا مش هعمله حبه وحبه، ده هو هيبقى ابيض برده كده. وبعد كده انا بغلي له ميه عشان انزلها عليه. شايفين الرز بقى عامل ازاي؟ هاخد بقى معلقتين شوربه هحطهم عليه كده. بعد كده هكمل بالميه بتاعتي، انزل بقى بالميه بتاعتي كده، انا غاليه ميه طبعا. لكل كوبايه رز معلقه كوبايه ميه او كوبايه شوربه. حط الملح بتاعي، هنزل بقى كده بالملح بتاعي كده، وهسيبه لحد ما يتشرب، وبعد كده هوطي عليه. بصوا شايفين الرز بتاعي عامل ازاي؟ جميل ازاي؟ خلاص هو اتشرب كده، بتلاقي ان تلدينه بسيطه خالص، ونوطيه عليه على الشعره خالص اهو. يلا بقى نشوف الخطوه اللي بعد كده هنعمل ايه. بصوا عندي هنا فصين ثوم، وحطيت عليهم خل، بعد ما صفروا شويه رحت حط عليهم شويه خل. هنزل بقى بالشوربه بتاعتي، انا مصفيها كويس جدا، هنزل عليها بقى على الثوم والخل دوت. بصوا بقى كده، واسيب الشوربه تغلي فيها خالص. بصوا الشوربه بتاعتي كده غليت خلاص، هنحمر اللحمه بتاعتنا بقى بمعلقه سمنه بقى في الطاسه كده على النار، سيبتها لحد ما مسحت خالص. هنزل بقى باللحمه بتاعتي كده وهحمرها، هسيبها تتحمر خالص، وعشان تبقى طريه وما تبقاش ناشفه معايا هغطيها خالص لحد ما تحمر. بعد كده بقى هنروح نعمل فطر دايت كده. حاجتنا جهزت بقى، العيش بتاعنا والرز واللحمه المتحمره والشوربه اللي محطوط عليها خل وثوم، والصلصه بتاعتنا اللي محطوط عليها خل وثوم وبهارات. يلا بقى نشوف هنعمل ايه. انا معايا اهو العيش بتاعي، مش هبله ومش هعمل فيه حاجه خالص. هاخد الرز بتاعي اهو كده، بصوا بقى كده، انا حاطه طبقه رز خفيفه مش كتير اهو. هنزل بقى بالشوربه بتاعتي كده، انا ما بليتش العيش بتاعي علشان انا مش عايزاه يعجن، مش عايزاه يبقى مبشنن كده، انا عايزه احس ان انا باكل فته زي ما انتوا شايفين. شايفين انا ماشيه ازاي؟ بس كده، بس اهو شايفين كده. انا بعمل ازاي؟ ايه رايكم بقى في الطبق الحلو ده؟ احنا بقى هناخد اللحمه بتاعتنا. ايه رايكم بقى في الطبق الحلو ده؟ ايه رايكم بقى في الطبق الجميل ده؟ ايه رايكم في طبق الفته؟ سهله جدا وبسيطه، وما خدتش معانا وقت في حاجه، وعملنا كل حاجه واحنا بنشتغل فيها اهو مع بعض. لو عجبكم الفيديو لايك وشير للفيديو وسبسكرايب عشان يوصل مني كل جديد. ما ننساش ندعم اي ليرن كمان قناتنا الاساسيه، تنسوش تدعموني. كل سنه وانتم طيبين، وطبق فته حلوه اهو عشان حلوين، ويا رب تجربوها وتعجبكم وتقولي رايكم في كومنت. استودعكم الله.